سوا ان شاء الله. الله يا مولانا. والله إيه. عظمك طري. والله وجهك طري انت. شو ظافر؟ ايش؟ لا ما داعي. اسري بس عشان ما اختلف عليك. يلا عشان ما اختلف عليك. لا ايه لا تخليني اختلف عليك. فكن عليه، فكن عليه. سم يا قلبي سم. فكن يا رجل، فكن فكن. وش اخر عنه؟ اخر يا اخر. أعوذ بالله، ما آخر، خلنا نشوف. خلنا نشوف وش وراه ذا. من دون طماطم، من دون بصل. من غير حبق انت ما تصير ولا خلك شبه انا رسمي. شاي ساده. شوف بس ابو ابراهيم خلنا معك. والله بغى يشيل رجلي، الله يغسل راس العدو. لو سمحت. عقب يا هيا تعال ما تتعسنا. في شيء اللي ممكن في عمل المنشدين. وش هذا؟ اركز معكم شوي. فاهم غلط انت. لا جد والله. ما له دخل ذا. اي ما له دخل هذا. عشان تدعسنا. العمل. كيف يمشي ذا؟ كيف يمشي؟ والله مشكلة. يعني ما تشتري شيء ما هاوشوا كذا وقد تناقر معه وقف وجهك معاه. والله عندي فكرة كويسة. والله. دحايم. ايش تبي؟ وراك يا اخوي؟ يا اخي ايش وراك تبافرنا كذا. ما درسك انا جايبني هنا وين غيره. انا لله وانا اليه راجعون. وراك انت ذا. تعرف ذا الرجال؟ لا. تعرفه. تبون عليه. وراك عليه. يقول لك اضربه، يقول لك اضربه، وانت تضرب انا. انا اسمع فكن عليه، فكن عليه. انا سامعك. وش تقول؟ ايش شولو وش شولو؟ دقيقة والله انا عندي الحل. شنطة. راح يجيب شيء. لا عاد اشوفك بذا. راح يجيب شيء. بدي لا عاد اشوفك بذا عشان شو اسمه ذا. ايش راح يجيب؟ ايه ذا. لا عاد اشوفك فيه لا عاد اشوفك فيه ذا. ما هو في عرفت؟ ما يقولون في ذا. عيد إيه، يقول انها بذا. الله لا يقول لا. إيش؟ اسال بوجه الله. لا. وجهك ولا وجهك اضربه وجهك هذا. اضرب مين يا؟ وجهك. اهدى. ايش قصدك يا حامد؟ لا ايدك هذه اكسرها. ايدك هذه مشاها بكسرها من هنا. والله العظيم. تحملت، لا تخلي احد يغلط عليك. مد يدك عليه. رد يا ابو غبي، يا غبي. اضرب وانا ادافع عنك. يا غبي ما تذكر مسرحية الشيطان؟ والله العظيم على لساني. هو ذا الحين الشيطان. هو ذا الحين هو شغال عنده. المشكلة ساقت عليك، ساقت عليك يا خش عليه. سكرين المشقاف راسك هذا. اجاك والله كانك الساحر في ولا خش نقص لك شعر، نقص لك قرنين. يا خيرك من حركاتك. اوه ايوه هو الشيطان. اقسم بالله العظيم يا ابو حامد. غطوا علي، غطوا علي. ايش هذا؟ شرطن هذا بغير عنبة. شرطن ايش؟ هو دقيقة معيد، تعال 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 تعال. والله دقيقة، والله دقيقة، والله لا دقيقة. تلعب، لا تلعب بذا. تلعب في ذا. خلاص ما مسوي شيء، ما مسوي شيء. الاغراض هذه جابوها من هناك. دورة جديدة. لا من كثير. يا أخي جبتوها. لا يقدر النسر أيها المختار. والله وجهي شرطنها. يا مجيب لي ببابك مستجير. نشكرك يا ربنا نثني عليك يا رحيما في عبادك يا قدير. الصلاة صلاة الحبيب الرسول محمد النبي البشير. أمة محمد على نهج النبي مسلمين وننهج النفس المسيح. انتظر خلني أقرأ الباقي إنها. يوم سحب بارك الله بالجهود الطيبة من ساعة في خير يزداد في خير والذهب بفضل ربي والتمام كمله ما على الدنيا عسير. دخل فيها. الكبير اللي بعمره والصغير. دخل فيها، دخل فيها، دخل فيها. ايوه الله. علي علي. الله الله ثم بارك يلا في الجهود الطيبة من سعى في خير. حط الفيس حقهم. انا متاكد انكم نجوم، انا متاكد واقسم بالله. رفع السماء وبسط الارض. والله اني حاسبنا هذا الكلف على هذا الكلام، انا بقدمكم للناس نجوم، والناس يعرفون ان زد رصيدك 5 كلهم نجوم. حتى سعود غربي شوف الطاقية كيف صارت. والله تعبت من بعد. لا انا انت ذكرتني بحاجتين حبيبي. عيشتني حاجتين، عيشتني ما قبل البرنامج في المهرجانات اللي قد اشتغلتها، وعيشتني ما بعد البرنامج الشغل اللي بنشتغله كذا عيشتني. اقول لك حاجة يا تركي، انت وسعت صدور ناس كثير في البيوت عندها اختبارات. نشهد. وعيشتهم في ساعتين او 3 ساعات فرح فظيع. كافحت الملل. خلاص. تركي مكافحة. طفشان. عندك مهرجانات بتونسهم، جيب رجال ذاك وقنم. نام. والله يا تركي بعضهم بيعيش نفسية كويسة. يا ويلي يا ويلي المهبل. هذا الوجه الحفل اللي يرفع الراس، والله اللي يرفعها 7 3 70 ترفع الراس يا اضربهم بالله اضربهم. انت تمدحني ولا تخاصمني؟ والله اني ارفع راسي. لا اله الا الله. والله الذي لا اله الا الله. زياد. والله تركي تعبت من بعده، والله تعبت من بعده. الله يرضى عليك، يرضى لك بار بامك ويخلي لك امك. ترى انا فرحان لدرجة ودي ابكي من قلبي. شباب ما نسمع راجل، خلينا نسمع راجل يا عيال. دين لك والله لو يطلع كيس، والله مو كيس. لا مو كيس، حاجة حلوة. انا قالي معي. ها خلينا نسمع هذا رسول الله. بعدين دي ترى والله عندي كلمة. اسلم، عندي كلمة. اسلم. خلاص معاذ. لا ابي من كان يقول سطام. ايش قال؟ شو سوى؟ يقول عندي كلمة. يلا ابو دينا. والله بس يا شباب اسكتوا، عندي كلمة. تعال اقول لك، يا خد حامد. دولة تمسك خد حامد شوية. خد حامد. لا وش دخلك انت؟ تفضح نفسك انت. والله ما كم تدفع حبيبي؟ اصبر. ايوه خلينا نشوف كم يدفع. كم تدفع؟ والله العظيم موضوع، والله موضوع تنبسطون فيه. يلا اقسم بالله العظيم. وش ممكن تسوون حفل ثاني. على كيفك. ابيض ابيض ابيض. ابيض ايش؟ يقول قلت كم تدفع؟ قال انك ما تشارك. على كيفك. مسوي سامي الجعوني هو وجهه. اسكت اسكت، فكني عليه. مسوي سامي الجعوني. لا افقع وجهك. هاي تعال انا بمسك عشان ابو دينا. ايوه بيض وجهك يا ابو ريان. صراحة انهناك كلنا اهم شيء في الحياة. والله جاهزة جاهزة. نهلي وننونا بضرب وانت دافع عني دافع. لا اسكت. ما يقصد ما يقصد. ليش؟ ما يقصد. ليش؟ ما يقصد. الا يقصد يقصد. ليش؟ اذنه اذنه. ايوه تاخذ ثنتين العوض. ايوه ثانية. ابعد ايدك ابعد ايدك. لا ابلع ابلع. ادري صاحي بعقلك انت. والله معاك. انت من تفهم انت من راسك ولا من هو قال لي والله مو انا. مرحبا يا مرحبا مرحبا. اضربه تعال اضربه اضربه اضربه. هنن هم هنن. يا عيال والله العظيم انتم فاهمين ترى مزح غلط. والله العظيم حد يا عيال. مرحبا يا مرحبا مرحبا يا تالي. ايش رايكم نصير احنا group واحد؟ نقدر نتهاوش مع العرب. يلا امشي الحين الان. انا ببدا امسح الغربي. فاجأتني بصالك يا منيتي كيف حالك تغيبك. ما كان يقصد ما كان يقصد ما كان يقصد يا اخي ما كان يقصد. تعوذ الشيطان ما كان يقصدون كلهم. انت شافوك كانك شارع. انت معاهم بعد. يا رجال ما يقصدون يا رجال. يا رجال ما يقصدون يا رجال. من الغشام خبط عمره. خالد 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 خالد. لا اله الا الله اول مرة اشوف راس المعي. لا ترفل علي. لا ما جاك شيء هوا. اقرا اقرا انتظر انتظر اقرا انتظر انتظر خليني اشخص يا ابو غربي انتظر. بسم الله بسم هذا لازم يضرب لازم يضرب. والله نحبهم يا اخي ما تسمعون غلط. اي والله اي والله. لحظة بالله خليني اشخص. يا السرسري. يا ولد زياد يا ولد عمني. انا ليش الاسد؟ ابدا ابدا طبقي طبقي طبقي. الله يصلحكم يا اخوياي. والله يا يا عيال بكره مايو خمسة بكره خمسة مايو. والله بتسلمنا يا معاذ والله بتسلمنا. بعلمكم حاجة اليوم كان الحفل ما اقدر ما اقدر ما قد مر على زد رصيدك مثله صح؟ والله برايم بكره ما قد مر على زد رصيدك مثله 4 بيطلعون واذكركم. سوا. نعم. خلاص يا راسي. هبلي بدون كاتشب الله يسعد الوجه. لا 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 يا معاذ. ايوه معاذ. ايوه تعال شوف فيه، تعال شوف فيه. معاذ لا تكفى، معاذ والله توجع. والله يضرب ضرب طبيعي. والله اني محب نفسي. تعال يا زياد، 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 تعال. مسه صح. اخوان اخوان الاخوان، هنزل اخوان، الاخوان، قوة قوة، الاخوان، الاخوان، الاخوان يا معاذ، الاخوان. هذا ضرب، هذا اضرب زيه. قال يا ابله، انا اوريك، عطني اوريك. قال يا ابله، لو شفت شلون يضربك، شلون يضربك، يسوي زي كذا. والله انت صاحي. لا بس خايف والله خايف. نصاب، انا شايف نصاب. اخ يا بطني، يضرب يا بطني. امين الله. استغفر الله العظيم. راجح، رجع. امسك يا وهيبي، امسك. امسك غصب غصب. روحت. قلت له وهيبي خمل انت. نهبلوا نهبلوا نهبلوا. الليل يا مدينة، الليل. يلا ابو دينا تعبنا، وانا ابو دينا والله بطني قامت تسحل. الله يسعد جوك يا وقف شوي ابو دينا. وينه؟ وهيبي افا تخليني كبش فدا والله. افا بدون طماط، بدون طماط. وين؟ ترى ما ادري عن نفسه، ادري ولا؟ ادري. يوم يضرب والله انت تضرب اخوانك كذا والله خايف. لا والله والله لا والله والله اخواني ما تكذب. يا ولد عقالك يحك ظهرك وتجيبها وتقول لي بشويش. طلع النبي انا اسوي كذا عرفت؟ ومدميش خبيبه والله. لا والله بس شوف شوف هي شوف ابو عزام، هي من فوائد ايش؟ الطول، انه تسوي زي كذا تعطيها واحدة هو يخاف تعطيه بدون حبيبي والله. حلو باقي طيب. يلا عشت ابو حامد بدون طماطم. هذا لنا صوص يا ولد. بدون سلطة. وين بدون سلطة؟ بطاطس.